لله الذات عظيم الصفات وأصلي وأسلم على النبي الرؤوف وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة. رئيس الاحتفاء المؤقت وزملائي في الدروس، إني في لهف واشتياق شديد إلى أن أتحدث بين أيديكم حول موضوع فضائل المساجد، فالالتماس منكم جميعا إن تستمعوا إلى خطبتي. فيا عباد الله، المساجد بيوت الله يجتمع فيها المؤمنون 5 مرات كل يوم لأداء الصلاة وطاعة الله والتعارف والتعاون على البر والتقوى. إخواني في الله، إذا دخلها الإنسان شعر بالأمان والطمأنينة في أعماق صدره وأحس باليقين والخشوع، فإذا وقف يصلي بين يدي ربه تذكر أن له ربا عظيما قادرا خلقه وسوى، وهو الذي يحفظه ويرعاه ويجيبه إذا دعاه ويعطيه إن سأله، فيخرج من الصلاة مؤمنا قويا متفائلا محبا للخير. ولأن المسجد كبير الأهمية في الإسلام، فقد كان المسجد الحرام بمكة المكرمة قبلة المسلمين، وكان إسراء الرسول صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. وكان أول عمل عمله الرسول صلى الله عليه وسلم حين وصل إلى المدينة المنورة أنه بنى مسجد قباء ثم المسجد النبوي الشريف. وكان المسجد في الإسلام هو المدرسة والجامعة التي يتعلم فيها المسلمون، ومنه تنطلق كبائر المجاهدين في سبيل الله ليحملوا نور الإسلام إلى الأرض كلها ويخرج الناس من الظلمات إلى النور. وقد أثنى الله سبحانه على المؤمنين الذين يعمرون المساجد بالصلاة والذكر والدعاء وطلب العلم، فقال سبحانه: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة. وقال عليه الصلاة والسلام في حديث آخر: من بنى مسجدا يبتغي وجه الله عز وجل بنى الله له بيتا في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام آخر: أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. أيها الحضور، ومن آداب المسجد الوجوه فيه وخفض الصوت عند الحديث، وأن يكون الكلام في ذكر الله وفيه ما ينفع المؤمنين، وأن نحافظ على نظافته وأثاثه، ونكون من رفاته وعماله لنكسب السعادة في الدنيا والفوز في الآخرة. وبذا أختم كلامي.